هعمل معاكم النهاردة طريقة جلاش سهل وسريع، ومكوناته كلها في البيت عندنا. انا كنت جايبة سوداني من الجزارة وهو كان لونه ابيض، فانا حمصته شوية. تمام. ان سوداني الجزارة شوية يبقى لونه فاتح، فانا بصراحة مش حابة كده، بحس ان هو ناعم، فحبيت اديله اللون اللي انتوا شايفينه قدامكم ده. وكان برضو معايا كيس سمسم، برضو عملت نفس القصة، شوحته شوية على النار عشان يبقى طعمه احسن في البقلاوة اللي احنا هنعملها. انا هنا بعد ما حمصتهم سبتهم يبردوا، بعد كده هضربهم ضربة في الكبة. بطريقة سهلة وسريعة، ومكوناتها كلها عندنا في البيت، وان شاء الله هتعجبكم وتجربوها بأمر الله. ولايك وشير للفيديو عشان يوصل لكم كل جديد، وان شاء الله اكون عند حسن ظنكم بيا. بس انا هنا حمصت، قصدي ضربتهم كويس. هحطهم في بلاستيكة دلوقتي، بس انا هحط عليهم قرفة. انا كنت فكرتها دي بودر، فطلعت العيدان. هروح دلوقتي اجيبها هي البودر، واحط معلقة كبيرة قرفة بودر. انا بجيبها من الليدل. هتلاقوها في الليدل، في السلونجا، في الاورسبين، في اي حته هتلاقوها موجوده، وكمان ممكن تلاقيها موجوده في الجزاره. انا بصراحه بحب بتاعه الليدل، بحس ريحتها جميله جدا وبتبقى نظيفه. بس انا حطيت معلقه كبيره، وهحط 3 معالق سكر بودره. السكر دوت انا بجيبه من السلونجا. هفتح الكيس التاني معاكم اهو. انا بخبطه شويه كده علشان هو لازق فوق، وانا مش عايزه افتحه على سوا علشان ما يبهدلش المطبخ بصراحه. بس فانا هنا هحط بالويم بتاعي 3 معالق. انت ممكن تعايري بالمعيار بتاعك وتحطي 3 معالق بالمعلقه، لكن انا بالويم كده حطيت 3 معالق، 3 معالق كبار. بس وهحط 4 معالق سمنه دلوقتي، وهقلب. وبعد كده هرجع احط كمان معلقتين، 4 معالق. وهنستخدم ايدينا دلوقتي، لازم نستخدم ايدينا علشان الطريقه ديت محتاجه تقلبيها زي كأنك بتبستي كحك. تحتاجي تستخدمي الايد علشان المكونات كلها تتضرب في بعضها، وبالذات السمنه كمان علشان تمسك في كل المكونات اللي احنا حطيناها على بعض. انا هنا شايفه ان القوام بتاعها محتاج كمان معلقتين سمنه، هحط كمان معلقتين سمنه. بس وارجع اقلب تاني. المكونات سهله وسريعه، ولا فيها مكسرات ولا فيها خزعبليات ولا في حاجات صعبه، كلها سهله. هنا كانت الحته ديت متصورتش وانا بحط الجلاش في الصينيه. انا بصراحه في الاول كنت عايزه اعملها رول، الجلاش طلع بعافيه شويه واتكسر مني، فرجعت قلت والله ابدا انا عاملاها كلها في الصينيه. فالحته اللي انتوا شفتوني اللي انا حطاها الجلاش دوت كان ده الرول اللي اتفك مني، وفي الاخر انا رحت حاطاه في الصينيه من فوق. بس هنا هنزل بالمكسرات اللي انا عملتها، اللي هو السمسم والسوداني. هنزل بيهم فوق الجلاش، طبعا في طبقات انا حطاها تحت، ما تصوريش الحته دي، حطيت 6 ورقات تحت. وبعد كده هبدا اضغط عليهم، توزعيهم كلهم بنفس المستوى بتاع الصينيه، في نفس العلو بمعنى اصح يعني. هجيب كوبايه واضغط عليه بالكوبايه. انا عايزه اضغط عليه من ناحيه الاطراف بحيث ان هو ما يفرولش جوه. طعمه جميل جدا والله. هو طريقه على فكره مش مصريه، طريقه مغربيه، انا شفت ناس مغاربه هما اللي بيعملوه. تمام. بس طعمه حلو جدا، وان شاء الله يعجبكم. القرفه مخليه طعمه في حته تانية خالص. بس ده بقيه ورق الجلاش اللي انا كنت لفاه رول
وطلع الجلاش بعافية، طلع مش عارفة ليه ناشف وملهوش صحة ان هو يتلف اصلا يعني. فانا قلت بس خلاص هعمله في صينية افضل ومريح ليا انا كمان اسرع يعني. بس هنزل بالورق التاني، احط ورقتين ورقتين دوت ادهن سمنة، ورقتين ورقتين ونحط سمنة. حط كده بنفس الطريقة. اتمنى تجربوه ان شاء الله ويعجبكم، ولايك وشير للفيديو. واللي مش عارف انا مين، انا هاجر علي، قناة يوميات اسكندرانية بإيطاليا. بتمنى تتابعوني وتشوفوا فيديوهاتي وتدخلوا اصحابكم عشان تستفيدوا والقناة بتاعتي تكبر بيكم ان شاء الله. وكل سنة وانتم طيبين ورمضان كريم، وينعاد علينا يا رب بالصحة وراحة البال اهم شيء، لا فاقدين ولا مفقودين، اللهم امين يا رب العالمين. بس انا هنا اهو خلصت. في كم ورقة كنت انا مطلعة اطرافهم من بره، فدلوقتي اهو ببدأ ادخلهم من جوه كده بحيث ان الحشوة ما كانتش تطلع من الحروف. يعني قبل ما انا احط الحشوة كنت مطلعة، حاطة 3 ورقات ومطلعاهم من بره، بحيث لما انا احط الحشوة خلاص بقى ابدأ ادخل الورق دوت لجوه. بس وانا بحط كده الزبدة، بس نحط الورقة دي كمان. انا بتنيه كده بنفس حجم الصينية، بدل ما اقعد اقص وكده، هو كده افضل يعني، كده مقاس الصينية بالظبط يعني زي ما انتوا شايفين اهو. هرفع الورقة عشان احط سمنة، مرضتش تترفع الورقة، قلت احط من فوق وازود كمان ورقة من فوق تانية. انا اصلا بعد ما عملته ودخلته الفرن وزيته بالشربات، انا كنت عاملاها ليلة السحور، كانت يوم الجمعة تمام. وبعدين قلت لولادي محدش يقرب منها عشان نقوم على السحور ونصورها، هما بالليل اكلوا منها قبل السحور. هتشوفوها دلوقتي متاكل منها كذا ورقة، كذا حتة يعني. بس انا هنا بقطعها. طبعا بتقطعيها بالمقاس اللي انت عاوزاه، انا حبيت اقطعها مربعات صغنونة. متنسونيش لايك وشير ودعوة حلوة عشان القناة تكبر بيكم بأمر الله. بس انا هنا كنت قطعت وخلاص ودخلته الفرن، مقدرش هعمل بقى الشربات. هنعمل كوباية ونص سكر. هفتح الكيس التاني اهو. الكيس انا كنت حاطاه في كيس بلاستيك عشان كان جالي مخروم، وانا بصراحة ما بحبش السكر اللي يقع في الارض ويبهدل الدنيا ده، فانا كنت حاطاه في كيس تاني بحيث ان هو ما يبهدليش الدنيا. بس كوباية ونص. لاحظوا ان الكوباية التانية كانت مش مليانة على الاخر، فانا كملت من هنا، فهي كوباية ونص سكر ونحط كوباية وربع مية. نحط كوباية وربع. بس وهنحط فانيليا. بحب اعمل الشربات بالفانيليا انا. بس هحط كمان معلقة سمنة. السمنة دي يا جماعة بقت غالية جدا عندنا هنا في الجزارة، انا جايباها ب29، وفي جزارة في ميلانو بتبيعها ب20 يورو. بجد اسعار السمنة دي بقت فظيعة قوي بصراحة يعني.
طبعا مش جايبه دي ب29، جايبه الحجم الاكبر منها، دي كيلو وانا جايبه الاتنين كيلو ب29 يورو، وفي ميلانو ب20 يورو. بس هنا كان طلعت من الفرن. طبعا الشربات حطيت عليه ليمون انا، بس ما جاتش في التصوير. شربات حطينا كوبايه ونص سكر وكوبايه وربع ميه وفانيليا ومعلقه سمنه. وهنا بعد ما طلع من الفرن الجلاش بنسقوه بالشربات بعد ما الشربات طبعا برد، ان الجلاش يبقى سخن والشربات بارد. بس كده. طبعا طعمه جميل جدا، ان شاء الله تجربوه ويعجبكم بأمر الله. بقول لكم هو كده تحفه. هوريه لكم ده اهي الصينيه اهي، شايفين هما كلوا منها. انا كنت عايزه اصورها طبعا كامله متكامله، معرفتش، كلوا منها. انا عايزه اوريه لكم دلوقتي شكله عامل ازاي. بصوا، شايفين المنظر؟ تحفه تحفه، يعني جميل جدا. شايفين هنا؟ طبعا ده الشكل النهائي اهو بتاعه بعد ما رصيته بقى في الهلال والنجمه، حاجات رمضان. كل سنه وانتم طيبين. شايفين عامل ازاي؟ بتمنى تجربوه ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.